السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم فيديو جديد اول تاع لي فيتمون، وشريت كامل الحوايج باش نعطيكم النظره. كما قلت لكم انا ما عنديش مش با فيدال لحانوت واحد اللي نمشي من عنده كل خطره، مي وين يكونوا تخفيضات انا نكون تما. نبداو ديريكتومون مع الحوايج. عندنا اللبسه الاولى، هذا شغل جيلي من اللور باللاكاغول ديالو. نحطهم لكم في لي سنتر باش يبانو. هنايا سي دي جوب كونغورو، هادو من كارترز. ايضا هذا سان انصامبل بداتو بالمقلوب. هنايا السروال يجي فيه هكذا دي تيشا دوري، وهنايا ثاني قطات تريكو واحد اخر. هنايا هذا مولتوني خشين شويه من الداخل. توجور هادو في كارترز كوش. هذا دوري لنا لي زيلاستيك في لي مان. منا ثاني فيه فتحه هنايا الاستيكي، وهادو مولتوني كما قلت لكم تاع البرود. ديجا رانا في 10 دوغري. هذا واحد اخر هنا دوري. شوف شحال شريتهم، 4.99 دولار. الاول اللي كان هذا ثاني واحد اخر كتب فيه لوف، شغل رايح الابيض. كاين هذاك في دي بتيت بوند هنايا بريونت، او البريون داير حاله هذا العام الدوغي والارجنتي. الدوغي الاكثر. هنايا بلاكاغول ديالو، هذا ستيل سبور. كاين هذا تاني ها كما قلت لكم لي بريون توجور. هذا روز بالغري كلير. وهذا تاع هذوك العقاشات اللي يبوجيو. دراري بزاف يحبوا هاد الانواع هذا من العقاش، يجلبهم بزاف. هذا بالنسبه للتريكوات اللي شريتهم. كما راكم تشوفون درتهم لي سنتر باش نعلقهم، غسلتهم ايتو، نحيت لهم لي تيكي. خليت لكم غير واحد هذاك باش تشوفوا برك لي بري ديالو. ندوزو ديريكتومون اللي شريت للبيبي. كاين هذا لو مايو دو بان، باسكو لي مايو راهم دوكا راهم غابي فريمون تشريهم بان بري شغل باطل. شريت هذا مع لو با ديالو. عفوا هذا توجور في كارترز. وعلاش نشري لي تريكو شاك فوا؟ باسكو هما واقي من اشعه الشمس. كاين لي مانش لون، كاين دومي مانش. في المانش لون ما صبتش فريمون لي طاي، باسكو لي سولد ما تصيبوش لي طاي اللي تحبوا. دونك جبت في هذا في دومي مانش. هذا واقي من اشعه الشمس، تصيبوا فيه انتي يو في، تصيبوا فيه. توجور تقراو هنايا ياك مع لو با ديالو. واش شريت ثاني؟ خديت دوكا من كوسكو، خديت عندي هادوما لي كاشكوش. شريت منهم 10. كل باكي فيه 5. دونك شريت 2 باكي. كاين من كل نوع. هذا القماش ديالهم روعه اكثر من روعه. استعملتهم ديجا صيف كامل. كاين اللي استعملتهم صيف كامل وما فسدوليش من الغسيل لي تو. راك تعرفوا الدراري يتغسلوا بزاف. لي كاشكوش يسحقوهم بزاف يسحقوا بزاف منهم. كاين هاد لا روب هذه خديتها من الجزائر، شابه بزاف، فيري كيوت، شابه بزاف. كاين دي انصامبل كو جي بري، نوري لكم. شريت دي انصامبل من كوسكو. هذا مع لو ديالو، هذا يجي كيف درتهم في دي سنتر باش
يبانوا لي. كاين هذا تاني شريت لها 3 انصامبل. هذا فيه هنايا شغل فرفوري مع السروال ديالو. شوفوا لي الديسان تاع السروال. هذا ليكون. نركز توجور على الالوان الاطفال باش يعجبهم الحال، يجوا شابين كيكونوا لبسوا الالوان. هنا قط والبنطلون ديالو نوار بالبلون ا بتي بوا. دونك وريتكم لي ليكورن والبطه هدايا. هادو ما شيت واحد ب 99 هكذاك، هادو واحد 10 دولار للواحد. شريت 3 تبديله وشيت لا روب هذه كما قلت لكم. بالنسبه للحاجه اللي نركزوا عليها هنا بزاف هي لي زابي دناج. لي زابي دناج لا ننصحكم تشريوهم توجور جويه فيفري مارس افريل. تشريو لي زابي دناج يكونوا بارخص الاثمان. ملي تشروهم لا بيريود تاع اكتوبر للفوق تشروهم بان بري فو فريمون. ما تصوروش غتلحقوا حتى بلوس دو 100 دولار تشريو لابي دناج. هذا شريتو لو بيبي. هذيك تجي لا فيست، تجي لا فيست خشينه بلو شابو تاعها يفو لا فيست. ويجي البنطالون. البنطالون كيفاش يجي سالوبيت باش ما يدخلهمش البرد على جنابهم. يجي هكذا ويجي فيه هنايا دوبلي راهو ثاني من تحت. شوف كيفاش يجي فيه ليلاستيك هنا باش يشد باش ما يدخلوش البرد ني من تحت ني في المونطو. وتعاود تحطو هكذا على لي بوط. هاوليك هذا لابيناج. بالنسبه لابيناج الكبار هذا هاوليك. هذا خديته من كوسكو، الاخر ديته من لوبينغي، وهذا ديته من كوسكو. هاوليك كيفاش يجي هنا باليدين اجوستابل بسكراتش. نقولكم شوف هنا شغل فيه اون ديري. ها شوف تريكو داخل يجي دوبلي ثاني. نحلو لكم باش تشوفوا من الداخل. شوف هنايا يجي كيفاش يقولوا تجي الفيرميتور كلير ويجي سكراتش ثاني فوقها مغلوقه. نوريكم لا فيس كيفاش عامله ثاني تقريبا نفس الشيء مع كيما الاخرى. هايليك هنايا يزيدوا يغلقوا المونطو هنا من تحت ويزيدوا يديروا تستغلق لا فيرميتور ويزيدوا يديروا لو سكراتش. وتجي الداخل مولطوني قطنه. تجي من الداخل مولطوني. كيفاش تجي شتالها بالنوار. مالفان نشري لها كانت عندها غوز كان عندها موفيتو يتوسخوا يدو الخطر جبت لها نوار. مي البنطالون جا فيه من تحت خاطر هو لو بنطالون تقدروا تشرو دي بنطالون وحدهم على جنب يتباعوا. تقدروا تشرو المونطو وحدو وانتم ديروا البنطالون. انا دائما نشري ابيناج كومبلي باسكو سا كوت موان شير. لو بنطالون جا اون روز من تحت راح يتوسخ على بالي. يجي تاني فيه سباتي. هاوليك على شكل سراوفات. الدراري اللي ما يحبوش السباتي يتنحاو منا يتنحاو السبته تتنحى. الدراري كاينين ما يحبوش السبته يتنحى مام منا غير بالسكراتش. من قدام منا تنحى بالسكراتش ومن اللور تنحى غير بالسلسله. فوالا الدراري اللي ما يحبوش يحبوه يكون غير ان بونطالون. هي من الاحسن يكون فيه لا صالوبات تجي هكذا. ومن تحت ايضا نفس الشيء
توجور يجو فيهم لاستيك منا اي فوالا باش يحبط على لي بوط. هنا باش يدخل في الرجل وما تحطيه على لي بوط. هاي لي كيفاش يجي. هذا بالنسبه لي زابيدناج. هما لابيدناج هما المهمين كما قلت لكم. لابيدناج من الاحسن تشرى انتر من فيفري وطلع دونك فيفري لا فيفري مارس افريل يحطوا لي غابي تاع الشمس راهي تلعب معايا دفا تخرج دفا يحطوهم يكونوا غابي. وبالنسبه تاني لي بونطالون اللي تحبوا زعما تبدلوا لهم دوطخ بونطالون تاع لي زابي. بالنسبه للابيدناج تاني بالنسبه للبونطالون تقدروا تشروا لي بونطالون وحدهم يتباعوا لي بونطالون وحدهم تحبوا تشريوهم تحبوا تشريهم اون كولور ديفيرونت ولا باش اذا توسخ اش لو بونطالون واش راح يصرالو من تحت راح ينتكل. حيت هذا يجي حابط فوق لي بوط دو ناج وهادو ينتكلوا كامل ينتكل من لا ناج تو يتكرط مع القاعه وكلش. هذا منا كامل ينتكل ما عندهم حاجه. هذا هما كامل داريتهم هكاك هو يتوسخوا لازم يتغسلوا ما ينشفوش خاطش ما كاش وين تنشري هنايا ما كاش كيفاش تنشفي. اذا دخليه في لاسيشوز ما لازمش تسخنيه بزاف باسكو سينو سي دو نيلون ماشي مليح في لاسيشوز. دونك il vaut mieux acheter تشري واحد اخر وتحطيه دو كوتي باش دير تبديله وتغسل باش يغسل هذاك تبدلي له وتغسلي له البنطلون ديالو. هذا بالنسبه للابيدناج. ايضا واش نقول لكم ثاني على الابيدناج. بالنسبه للابيدناج تاع بيبي. بالنسبه للابيدناج تاع بيبي انتر 0 اي حتى العام تسيبوا لي زابيدناج تاع اون بياس هما الخير مخيرين. يعني كاين ميم الدراري يمشيو وتسيبوا لهم لي زابيدناج تاع اون بياس. اون بياس معناتها كومبليمونطو بالسروال لاصقين وتغلقي برك بلا فيرميتور. هما هذوك هما اللي يجوني خير بصح انا ما صبت لهاش دونك شريت لها تاع دو بياس كيما اللي وريت لكم هذاك رايح الاورانجي شويه. من الاحسن ننصحكم يكون تاع اون بياس هكذاك تلبسوا له رابيدمون وتخرجوا. بالنسبه لي بوط كاين بزاف انواع وتاني غاليين. لي بوط دو ناج يكونوا داخل من الاحسن تشوفوا هذوك اللي فيهم داخل القطنه ولا شغل الصوف باش يسخنوا لهم رجليهم. ما تشلهمش دي بوط دو ناج نيمبورط باسكو يبردوا رجليهم لداخل ما تكثروا لهم دي فوا تقاش ديرلهم 2 3 ça sera pas pratique الدراري خاطر هما كي يدخلوا لا كلاس يلبسوا لي سوليت كورس لي باسكيت يلبسوا صباط خفيف داخل لي كلاس يقعدوا فيهم في لي زيكول. دونك ما يحش يقعد ينحف تقاشر ويرجع. لازم لي بوط يكونوا سخونين الداخل. وايضا لي بوط لازم يكونوا اون بلاستيك من تحت على جل الثلج فيه الماء تجربك كيدوب راهو ما كبير ما يدوبش كيدخلوا رجلو هكذاك سي دلو كلاصي راهو يدخل رجلو فيها باش ما يدخلوش الماء. دونك من الاحسن تخيروا لي بوط دو ناج اللي يكونوا بلاستيك من تحت اللي فيهم بلاستيك وفيهم صوف من الداخل باش بون ماشي شابين على بالي مي هادو هما المخيرين. ما تخيروش اللي شباب خيروا اللي حاجه مليحه لولادكم ولا بروني كونساي من عند لي فوندورز. بالنسبه ليا ما شريتش حاجه كبيره سي جوست كالكو تروك نافي دام يبانوا لكم لي كولور تاع شريت هاد لو جين يعني شريتو جوست به بيريود يجوا من تحت هكذايا. هادو شريتهم من كوسكو. هذا الجين فريمون ما جيت فريمون اليز جامي ما لبست جين اليز نكون فيه اليز 100% كيما هدايا اللي شريتو من كوسكو دو لا مارك كنسي. هنيك فريمون كونفورطابل هايل ماشي داك الحرش اليابس هذاك. وخديت بونطالون تاني من وينرز يجو من تحت هكذا بليلاستيك دو لا مارك
سوكو جينز. هذا ستان دينيم، فوالا نجيب الخيط منه الاستيك. هذا لبستو في كي حبطت للجزائر، لبستو رائع. هاك شوف غسلتو وبدا يتكرفس لي. البنطالون هادوما يعني روعه، هادو جوزت بهم كي حبطت في الجزائر. هذا هايل بارد، هذا شويه جاني سخون في الجزائر، مي هنايا لبستو اكثر من رائع. قلت لكم تري زاليز فيه. بالنسبه لي كاميزول ولا تريكوت بويتو، انا توجور ناخذهم من اردن. عندهم دي كاميزول سوفت، عيطوا لهم سوفت كاميزول، هابليك من اردن ناخذهم توجور. هذه فكره فقط بلي لي كاميزول من اردن سي لي ميور. ناخذوا توجور لي سوفت، هذوما هايلين، فيهم بزاف لي كولور، دايرين فيهم بزاف لي كولور من كل نوع. كاين دي كولور صامبر، كاين دي كولور هادو برك باش نقول لكم على لي كاميزول. كاين ما على بالهمش وين يشريو تو. بالنسبه للسكان خديت هاد الصاك من وينرز توجور، كنت خديته مع هذاك لو بونطالون لو دينيم اللي وريته لكم. صاك تري سامبل، تيت ساكوش هكذا خفيفه وصغير. ايضا هنايا شغل انيمون تحطي فيه حاجه خفيفه هكذا طاك يتغلق. فيه 3 كومبارتيمون، بالنسبه للحجم تاعو صغير ومسح رائع، وفيه حاجات اللي ما تبح لكمش. وايضا الساكودو، ساكودو هدايا خديتو تاني من وينرز. فيه هنايا دي بتيت بوش منا في لي دو كوتي، هو جاي غوز بالدوغي. هنا عنده سلسله كبيره، والداخل هايليك من الداخل. فيه هنايا هكذا الجهه هنا باش تحطيه هنا فيها سكاش باش تغلق عليه، وفيه هنا شغل فيلي بالسلسله تحط ثاني فيه. فوالا جاي هكذايا، جاي في الغوز، وفيه السلسله تاعو سي دو دوري لا مارك اوربان فيت. فوالا هذا شريته من وينرز. بالنسبه تاني للكوسكو خديت هاد لا فيستون جين، فيها هنا هكذا هنايا بالقفالي. خديت هاد لا فيستون جين، وديت هاد لو هدايا خديته تاني من كوسكو. بالنسبه لكوسكو فيه بزاف حوايج هايلين، سورتو للدراري طيحوا في دي زوكازيون فريمون فور بزاف. انا نروح نرفد الروينه اللي درتها على روحي هذه، نروح نطم كامل الحوايج نرجعهم بلاصتهم. الفيديو يكون عجبكم ما تنساوش تشتركوا وتلايكيو وتبارطاجيو، وانا ما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير ويا منعاش.